السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من القوانين الإحصائية أو les lois statistiques. إذا déjà شفنا le partie numéro 1 qui concerne les lois statistiques et maintenant on va voir le partie numéro 2. Donc خدمنا المونوهيبريديزم وقلنا المونوهيبريديزم هو l'étude de la transmission d'un seul caractère. Très bien. وشفنا فيه deux cas اللي هو الدومينونس absolue والكودومينونس. دونك اللي يرضي عليكم ضروري انكم تبارطاجيو هاد الفيديوهات هادو لو ماكسيموم، حيت بزاف ديال التلاميذ في امس الحاجه لهاد الفيديوهات هادو، وكاين بعض التلاميذ ما كيدخلوا حتى لشهر 6 بحال اللي كيما وقع العام اللي فات ويقول لك استاذ هاد الفيديوهات ما كنتش كنشوفهم شحال هادي. انا الدور ديالي هو انني نصور لكم الفيديوهات، ولكن اللي غيوصل الفيديوهات فهما نتوما اللي كتشوفوا الفيديوهات، دونك نتوما تقدروا تبارطاجيو هاد الفيديو. دونك شفنا دومينونس ابسولو، شفنا الكودومينونس. maintenant il nous reste deux cas اللي هما لو جين ليتال اللي غنخدموا عليها وجين lié au sexe غونوزوم. تري بيان. دونك سي كوا ان جين ليتال؟ جين ليتال هو واحد الجين اللي لانديفيدو ديالو شنو كيوقع ليه؟ موغ، كيموتو معاياش مع الولاده. اذا غادي ناخذ اكزامبل وغادي ناخذ واحد الكروازمون، غادي ناخذ سوري غريز كروازمون افيك سوري غريز. دونك عندي دو تيير غريز ان تيير بلونش. دونك غادي ندرسو لا كولور دو بولاج، اللون ديال الفرو ديال لي بوال ديال الزغب عند الفئران. اول حاجه باش غنعرف بانه عندي جين ليتال بهاد لي بروبورسيون دو تيير ان تيير. دونك فيما نشوف شي اكزرسيس دو تيير ان تيير اوتوماتيكمون عندي جين ليتال توجور. يا اما كيعطيهم ليا هاد السؤال الفورم هذا ولا سو فورم بورسونتاج 66% 33%. دونك اوتوماتيكمون الا كان عندي هادي ولا هادي عندي جين ليتال. اول حاجه شنو غندير الكروازمون؟ غنبدا بلاناليز، حيت شنو كيعطيوني هما؟ كيقول كو ديدويزيفو دابخي هاد البروميي كروازمون ولا لو مود دو ترانسميسيون. انا شنو قلت لكم؟ الا قالك لو مود دو ترانسميسيون ولا كو ديدويزيفو نفس الحاجه. دونك كنقول لك كا دو مونوهيبريديزم étude de la transmission d'un seul caractère اللي هو لا كولور دو بولاج. غنزيد هاد الجمله هادي وهاد الجمله هاد الفراز كنزيدها سولمون الا كنت في لو كا ديال جين ليتال. دونك كنقول لي بروبورسيون 2 tiers et 1 tiers montre qu'il s'agit d'un gène létal. عرفت gène létal à travers هاد لي بروبورسيون. تري بيان. توجور الدومينون هو 2 tiers. دونك هذاك 2 tiers هو الدومينون و 1 tiers هو الريسيسيف. توجور. دونك شنو كنقول؟ l'allèle responsable de couleur كيفاش دايره غريز et dominant. On le note grand G. Par exemple, عطاوني بالنسبة للغريز grand G au petit G، وبالنسبة للبلونش البلون عطاونا grand B au petit B. دونك غادي ناخد grand G بالنسبة للغري لاليل غري، وبالنسبة لاليل بلون غادي ناخدو petit B. Donc نقول l'allèle responsable de couleur grise et dominant on le note grand G par rapport à l'allèle responsable de couleur blanche petit b. Très bien. اخر حاجه كيفاش خرجت ديسوندونس؟ واش ديسوندونس خرجت هوموجين؟ نو، خرجت هيتيروجين. دونك شنو قلت لكم؟ فيما تكون ديسوندونس هوموجين، الا كانت هوموجين كتكون 100% واحد الكاركتير. هنا ما عنديش 100% واحد الكاركتير، دونك اوتوماتيكمون كنقول ديسوندونس هيتيروجين ولا نون هوموجين. هي كنا كنديرو اف 1 راه هي الديسوندونس. دونك كنقول لا ديسوندونس الذريه اي هيتيروجين. دونك لي بارون سون دي زيبريد. دونك لي بارون ماشي من راس بور. تري بيان. دونك كندير لانتربريتاسيون كروموزوميك ديالنا. ديما لانتربريتاسيون كروموزوميك كندير لي بارون لي فينوتيب لي جينوتيب اي لي غاميت. كنحط هادو كنحطهم. لي بارون عندي بارون 1 كروازمون مع بارون 2. لي فينوتيب ديال من دي بارون، حيت انا باقي كنخدم على لي بارون. دونك لي فينوتيب اونتر دو كروشي. الفينوتيب هو الكاركتير اللي كندرس، والكاركتير اللي كندرس هو لا كولور دو بولاج، لون الفرو. تري بيان. البارون الاول كيفاش داير؟ غري، ها هو جي. دونك غادي نديرها هنا. دونك غري مع غري، دونك جي مع جي. لي جينوتيب كندير دو تيغي، حيت حنا مازال ما عندناش غونوزوم. متفقين؟ وغنوريكم كيفاش غادي نعرفوا الغونوزوم في هذا الفيديو هذا. دونك شنو غادي ندير؟
Les parents sont des hybrides. C'est quoi hybride? هو hétérozygote, يعني ما عندوش les mêmes allèles. عنده des allèles اللي هما différents. Très bien. Donc شنو غادي ندير؟ غندير grand G petit B. علاش؟ حيت hybride. فين يكونوا descendance non homogène وما قالوا لي والو على les parents, donc les parents sont des hybrides. كندير GB. Très bien. Donc من بعد غادي نحط لي غاميت. لي غاميت شنو كيوقع لي كروموزوم كيتفرقوا؟ فرق ليا جي مع بي، غتخرج جي وغتخرج بي. دونك دو تيب 50% 50%. لا ميم شوز ايسي جي بي فرقهم جي بي 50 كل واحد فيهم عطى دو غاميت. كنجي لي غاميت لي شيكي دو كروازمون، لي غاميت فيميل اي لي غاميت مال كنحطهم هنا جي بي وهنا جي بي. تري بيان. كنحط المسائل ديالي كامله. واش كندير؟ واحد اللي كيموت كنباغيه. شكون هو اللي كيموت الدومينو مع الدومينو. كنحيد الجي مع الجي. شحال بقات ليا من كغي؟ دونك ها انت هادي عطاتني الجي مع بي غتعطيني كغي والجي مع بي غادا تعطيني كغي. دونك شحال مره خرجت ليا كغي؟ جوج المرات. دونك كنقول دو تيير كغي ان تيير بي. ولا قارنتي هاد لي ريزولتا تيوريك غيجيوك ايدونتيك مع لي ريزولتا اكسبيريمونطو. وكنقول لي ريزولتا تيوريك سون كونفورم او ريزولتا اكسبيريمونطو. دونك سهله. جين ليتال كون كونكلوزيون ديما كنعرفها بدو تيير ان تيير. دو تيير هو الدومينون، ان تيير هو الريسيسيف. دونك هادو كيعطيوني بانه عندي في كا جين ليتال. وكنباغي شكون؟ الدومينون دي مع دي، الدومينو مع الدومينو. صافي كنكون كملت جين ليتال. ساهله ماهله. Maintenant on passe vers gènes liés au sexe. On va voir le quatrième cas qui concerne le gène lié au sexe ou porté par un gonozome. كما كتعرفوا فلو جين هو morceau ديال l'ADN. لو جين كما قلت لكم morceau ديال l'ADN اللي كنلقاو في لي كروموزوم في السيبغيات. تري بيان. داك لو جين يا اما غنلقاو في اوتوزوم يا اما غنلقاو في غونوزوم. دونك انت ديما غتخدم باوتوزوم. شنو هما لي زوتوزوم؟ هما هادو. كندير هاد لي تيغي. اوتوزوم هو كروموزوم كومان ما بين المال والفيميل، ما كيديرش شي ديفيرونس ما بين المال والفيميل، بحال. Les chromosomes autosomes, ce sont des chromosomes communs entre la femelle et le mâle. دابا كاين دي كروموزوم اللي هما غونوزوم. كيما قلت لك واحد الجمله مهمه وركز معايا مزيان الله يرضي عليك عليها، بانه قلنا ديما غادي نخدموا باوتوزوم ديما صوف في واحد ليكا وخصني نرد بالي ما نتصيدش في التمرين. راه دي فوا كيحطوا ليا لي كروموزوم اللي كيكونوا غونوزوم، دي كروموزوم سيكسيوال. تري بيان. دونك باش كنعرف بانه عندي جين ليي او سيكس عندي دو انديس غنديرهم لكم هنايا. ها هما. دونك هنا خليت هاد ليسباس هذا باش نديرو هاد دو انديس ولا دو بارامتر هما اللي كاين. مكاينش حاجه اخرى. كاين دو انديس باش كنعرف بانهم ليي او سيكس. ركز معايا مزيان باش تفهموا. اول حاجه غادي نديرو البروميي كروازمون شي لا دروزوفيل. غادي نرسو شي لا دروزوفيل دو كروازمون. نشوفو البروميي كروازمون. كرومارك عطاونا في لي دوني بان لي بارون سون دو راس بور. ملي كيعطونا لي بارون سون دو راس بور رد بالك مزيان. تري بيان. دونك عندنا لي بارون سون دو راس بور. مال زيو روج، فيميل زيو بلون. متفقين؟ خرج ليا الجينيراسيون 50% دي زيو بلون 50% دي فيميل زيو روج. اذا عندي لي بارون سون دو راس بور. وكيفاش خرجت الجينيراسيون؟ واش الجينيراسيون خرجت اوموجين؟ نو، خرجت ايتيروجين. علاش؟ النص خرج ليا روج والنص خرج بلون. دونك ما خرجش اوموجين، دونك ما خرجش متجانس. عندي دو كاركتير، ماشي دو كاركتير باردون، عندي دو فينوتيب اللي بانو. كاين الفينوتيب اللي هو شنو؟ روج، وكاين الفينوتيب اللي هو بلون. دونك اوتوماتيكمون كنقول بانها ليي او سيكس. دونك لانديس نيميرو 1. دونك فيما كيكونوا عندي فيما كيعطيوني ها هي فيما كيعطيوني دي بارون دو راس بور. هما دي بارون دو راس بور. وكتخرج ليا جينيراسيون نون homogène. Automatiquement non homogène. Automatiquement كتكون ليا او سيكس ديما. تري بيان. اول حاجه طلبوا مني في السؤال كو ديدويزيفو
يا اما كيقول كو ديدويزيفو ولا كيقول لك لو مود دو ترانسميسيون دو كاركتير. واحد في هذا السؤال الا قال لك يا اما كو ديدويزيفو ولا لو مود دو ترانسميسيون دو كاركتير، اوتوماتيكمون كدير نفس الخدمه، راه نفس السؤال غير هو مطروح بسياق مختلف. يعني كدير لاناليز ديال بروميي كروازمون. شنو عرفتي ليا من البروميي كروازمون؟ عرفنا بانه عندنا مونو هيبريديزم. علاش؟ حيت عندي ليتود دو لا ترانسميسيون دان سول كاركتير اللي هو لا كولور دي زيو. كنجي كنديرها دونك كا دو مونو هيبريديزم étude de la transmission d'un seul caractère entre parenthèses شكون هو داك الكاركتير la couleur des yeux chez la drosophile. سالينا très bien. زيد deuxième information هو la première loi de Mendel. Donc عندي F1 homogène, F1 non homogène pardon, F1 non homogène et les parents sont de race pure. F1 non homogène et les parents sont de race pure. Donc le gène étudié est porté par un gonozome. Le gonozome يا اما اكس يا اما ايكغيك. الجونوزوم كنلقى اكس ايكغيك عند لو مال، اكس اكس عند الفيميل. دونك يا اما اكس حيت الفيميل عندها غير اكس والمال عنده اكس ايكغيك. دونك شحال من تيب كاين اكس و ايكغيك. دونك توجور اكس. بالنسبه دوزيام اني باك البروغرام اللي عندكم عندنا اكس، يعني ايكغيك ديما خليها فيد ما تقيسهاش. ديما ايكغيك كيفاش دايره فيد ما نقيسوهاش. تري بيان. دونك لو جين étudié est porté par un gonozome. نقدروا نزيدوا واحد الجمله نقولوا بان هادشي منين عرفنا هادشي. دونك نقول exception de la première loi de Mendel. Très bien. Donc exception de la première loi de Mendel. مزيان. علاش ماندل شنو قالنا في لا بروميير لوا؟ ماندل قال لك اسيدي الا كانوا عندك لي بارون سون دو راس بيغ راه خاص يخرج لك اف ان هوموجين. اما ماندل شنو قال لك الا كان عندك لي بارون سون دو راس بيغ وخرج لك اف ان نون هوموجين، دوك العكس ديال داكشي اللي قلت لك انا، دوك كنسميوه اكسبسيون. متفقين؟ دوك اوتوماتيكمون كتكون ليا بغونوزوم. دونك ها الانديس الاول عقل معايا مزيان. الا عطاوك لي بارون سون دو راس بيغ ولا ما تفكر عطاوك لي بارون سون دو راس بيغ عطاوها لك في لي دوني وخرج لك اف ان نون هوموجين اوتوماتيكمون بورتي باغ غونوزوم. مزيانه. دوزيام انديس وهذا مهم بزاف. دوزيام انديس حتى هو اللي كنسميوه باياش غادي نسميوه بالكروازمون ريسيبروك. كروازمون réciproque ou bien inverse اللي بغيتي. سي كوا ان كروازمون ريسيبروك؟ واخا شوف معايا راه بعض المرات ما كيقولهاش لك في ليكزارسيس، انت خاصك ترد البال. دونك اول حاجه بالنسبه للكروازمون ريسيبروك ضروري خصهم يكونوا لي دو كروازمون خصهم يكونوا د غاس بيغ. يعني الكروازمون الاول والكروازمون الثاني كلهم خصهم يكونوا د غاس بيغ وعطاوها لنا قالنا لي بارون سون دو غاس بيغ ولا هنا لا هنا. مزيان. ثاني حاجه الكاركتير ديال لو مال شكون اللي كتاخدو الفيميل. بمعنى الا كان المال روج الفيميل اللي غادا تولي روج، ولا كانت الفيميل بلون هذه خليتها خاويه. دونك شنو غندير فيها؟ دونك المال هو اللي غادي يكون بلون. تري بيان. هو اللي غيكون بلون. مزيان. دونك هذا كنسميه كروازمون ريسيبروك ديال هذا. شنو كروازمون ريسيبروك؟ ساهل. ها انت الا كان المال نوار والفيميل فيرت خضراء كنجي وكندير العكس، كنرد المال هو اللي فيغ والفيميل هي اللي نوار، كندير العكس. مزيان. باش غيفيدني هادشي كنشوف الريزولطا، كتشوف الريزولطا كتقارن هاد الريزولطا مع هاد الريزولطا. دابا انت قلبتي درتي لانفيرس. كيفاش قلبت؟ شديت الصفه ديال الذكر وعطيتها للانثى. الصفه ديال الذكر ها هو وعطيتها للانثى، والصفه ديال الانثى لما عطيتها للذكر قلبت. غنشوف الريزولطا. الا الريزولطا تبدلات دونك هادشي اللي هي او سيكس. علاش؟ انا قلبت لو سيكس قلبته. كيفاش قلبت لو سيكس؟ عاود ركز معايا. قلت لك المال روج قلبت لو سيكس، الفيميل اللي ولات روج يعني قلبت لو سيكس. هنا الفيميل هي اللي بلون. متفقين؟ هنا المال اللي ولا بلون. دونك قلبت لو سيكس غنشوف الريزولطا. الا الريزولطا تبدلات هادشي ديبون لو سيكس. اما الا قلبت لو سيكس والريزولطا ما تبدلاتش بقات الميم ريزولطا
دونك هادشي انديبوندون د سكس، ما كيتعلقش بلو سكس. متفقين؟ مزيان. دابا هنا الريزولتا غنخرج لي 50% زيو بلون 50% زيو روج، غنخرج لي 100% مال و فيميل كلهم روج، ما كاينش كاع البلون. واش خرجت الميم ريزولتا؟ نو ما خرجتش الميم ريزولتا. دونك اوتوماتيكمون كنقول لي او سكس. الله يرضي عليك، الكروازمون ريسيبروك، ركز معايا مزيان على الجمله، الكروازمون ريسيبروك ولا انفيرس، الا كانت عندي الميم ريزولتا كنشوف الريزولتا ديال لي دو كروازمون، الا كانت الميم ريزولتا نون ليي او سكس اوتوزوم، كانت دي ريزولتا اللي هما ديفيرون اوتوماتيكمون غونوزوم. هنا بويسكو خرجوا لنا دي ريزولتا اللي هما ديفيرون اوتوماتيكمون شنو غادي نقول؟ ليي او سكس. هنا الى الكروازمون ريسيبروك شنو عطاني؟ دون دي ريزولتا كيفاش دايرين ديفيرون اوتوماتيكمون غونوزوم. مزيانه. اذا بزاف ديال التلاميذ ملي كنكون كندير معاهم هذا الشيء في لي كور كيسولوني استاذ واش خاص لي دو كونديسيون يتحققوا؟ لا، كونديسيون غير كونديسيون وحده كافيه. بمعنى الا في شي اكزرسيس عطاوك غير الكروازمون ريسيبروك وقال لك الكروازمون ريسيبروك دون دي ريزولتا ديفيرون اوتوماتيكمون ليي او سكس. حاله اخرى الا عطاوك الكروازمون ريسيبروك وقال لك اعطيني الميم ريزولتا نون ليي او سكس. مزيانه، هذه هي الانتيغي ديال الكروازمون ريسيبروك، واش ليي او سكس ولا نون ليي او سكس سولون لي ريزولتا. ثاني حاجه الا عطاوك كروازمون ما عطاوكش كاع الكروازمون ريسيبروك، عطاوك غير لي بارون سون دو راس بيغ وخرج لك اف 1 جينيراسيون نون هوموجين اوتوماتيكمون ليي او سكس. صافي سالينا ساهله ماشي حاجه اللي صعيبه. دابا من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لانتربريتاسيون كروموزوميك. دابا الله يرضي عليكم هذا الشيء خصو يكون مكتوب عندكم في ورق. دابا نزيدو هاد القضيه اللي كتبنا هنا. دابري لو دوزيام كروازمون، انا البروميي كروازمون عندي روج وعندي بلون وخرجت لي 50% بلون 50% روج. واش انا غنعرف شكون الدومينون شكون الريسيسيف؟ نو ما بانش ليا. عندك شي واحد يقول لي كودومينونس حيت كاينه 50 نو لا ما تساواوش. يتساواو الا كان عندي اباريسيون دان فينوتيب انترميديير. واش كاين شي فينوتيب انترميديير؟ نو ما كاينش كودومينونس. الله يرضي عليك، حيت شحال من تلميذ كيقول لي استاذ كودومينونس، كنقول ليه لا، الكودومينونس حتى كيبان عندي فينوتيب انترميديير، ما كاينش فينوتيب انترميديير عمرك تقول كودومينونس. مزيان. هاد الكروازمون ما غنعرفش منو شكون الدومينون شكون الريسيسيف. غنمشي للدوزيام كروازمون. دوزيام كروازمون عندي البلون مع الروج، شكون اللي غلب؟ الروج. دونك اوتوماتيكمون لي دومينون هو الروج. البرومي كروازمون كاع ما بان ليا شكون الدومينون شكون الريسيسيف، بقات فاك. كنجي هنا كنقول لهم دابري لو دوزيام كروازمون l'allèle responsable des yeux rouges est dominant grand R par rapport à l'allèle responsable des yeux blancs petit b. سالينا. متفقين؟ دابا غندوزو لانتربريتاسيون كروموزوميك. ساهله. اذا فيما تسمى انتربريتاسيون كروموزوميك شنو غادي دير؟ الله يرضي عليك باش غادي نبداو باياش بلي بارون. ها هما. من بعد لي phénotypes ها هما. après les génotypes et les gamètes N. هادو حطهم بعينيك مغمضه بعدا ما تزقلهمش، حطهم من الاولين. من بعد لي بار انتربريتاسيون كروموزوميك ديال ان كروازمون. غنديرو حنا البروميي كروازمون، غندير هنا بروميي كروازمون اللي هو اللي غنخدم معاكم. دونك بارون 1 فوا بارون 2 entre deux crochets. البارون 1 كيفاش داير؟ دابا غنبدا نقول فينا هو هذا مال وهذه فيميل. اذا المال كيفاش داير؟ روج. الفيميل كيفاش دايره؟ بلون. تري بيان. دابا عندي لي جينوتيب. اذا اول ديفيرونس اونتر الغونوزوم والاوتوزوم او نيفو ديال لي جينوتيب. بالنسبه للجينوتيب كندير اكس اي اكس اكس. كون كان عندي اوتوزوم ما عندي سوق، كون كان عندي اوتوزوم غندير دي تيغي ونخدم. هنا لا عندي غونوزوم، دونك كندير اكس اي بالنسبه للمال اكس اكس بالنسبه لا فيميل. تري بيان. دونك قلنا بان هاد الشيء بورتي باغ اكس اي توجور فيد. دونك غادي نجي غنعمر اكس. فاش غنعمر اكس؟ اكس غادي نعمرها بار ها هي، وهنا اكس فاش نعمرها بي. علاش درت بي؟ حيت لي بارون سون دو راس بيغ. وشنا هي بيغ؟ يعني اوموزيغوت.
زيغوت يعني لي ميم زالير. هنا غادي ندير بي بي وهنا غادي ندير ار. هذا شحال من غاميت غيعطيني؟ ان سول تيب دو غاميت اللي هو اكس بي ا 100%. وهنا شحال من تيب دو غاميت؟ دو سي ايغريك اكس ار 50%. اذا شنو هما لي غاميت؟ لي غاميت هو كنفرق لي كروموزوم. فرق معايا اكس مع اكس، اكس بي مع اكس بي شنو غتعطيني؟ غتعطيني 100% اكس بي. اما هنا اكس ار مع ايغريك الا فرقتها غتجيني اكس ار مره ايغريك مره. اذا من بعد شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو ليشيكي دو كروازمون. échiquier de croisement. اذا ليشيكي دو كروازمون ما كنطبقو حتى كيكونوا عندي من دو غاميت فما فوق. دونك هنا échiquier de croisement طف ونحطو هنا المسائل ديالنا. دونك هنا عندنا لي غاميت، هنا لو مال لا فيميل. Donc la femelle c'est X petit b à 100%, le mâle c'est XR 50%, Y 50%. Et après, phénomène, fécondation. Quand on dit fécondation, donc je relie XR, XB. Donc là, on a dit R, on va dire une femelle, XX. Ici XB, Y, CB, au mâle. 50%. وكنقول لي ريزولتا تيوريك ها هما. انا خرجت ليها 50% ديال لي فيميل روج، 50% دي مال بلون. وهنا كنقول لي ريزولتا تيوريك سون كونفورم او ريزولتا اكسبيريمونطو. اذا هكا غادي نكونوا كملنا المونو هيبريديزم. ما تنساوش انكم تدخلوا للانستغرام، وفي الانستغرام غادي نحط لكم لي سيري ديكزارسيس. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم.